السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، مرحبا بكم كالعادة بقناة المهاجرين بأوروبا. فدائما أقولها وأكررها في جميع الفيديوهات ديالي، أريد أن أشكر المتتبعين ديال هذه القناة هذه، لا من بعيد ولا من قريب، وأقول لهم أن كفاءتنا القانونية توجد على بوابة قناتنا. يعني الرقم الهاتف ديالي مكتوب بأرقام كبيرة على الغلاف الخارجي وبوضوح، وكذلك هذاك الرقم الهاتف ديالي فيه الواتساب. علاش درنا فيه الواتساب؟ لأن بحكم كنعيش في إسبانيا، فممكن أنه يقدر يبغي يتصل بيا شي واحد من المغرب ولا من الدول العربية ولا من أوروبا لاستفسار في شي سؤال ديال قوانين الهجرة، فسهلنا العملية. عفوا، سهلنا العملية باش يوقع واحد التواصل ما بيني وبين هاد المتتبع ديال القناة ديالي على شي سؤال. إذا الإخوان ديالي، اليوم غادي نتكلم على الاستعدادات ديال المرسوم القانوني الجديد اللي بغى يوضعه رئيس الحكومة بعد حالة طوارئ في إسبانيا. كما كنعرفوا، إسبانيا دخلت الحالة الطوارئ، يعني الكونفينامينتو، نهار 14 مارس 2020. بعد ذلك هذه المرحلة تمدت إلى 6 مراحل، والمرحلة السادسة هي آخر مرحلة التي نعيشها حاليا. إذن وكما تعلمون أن هذا المرسوم القانوني الجديد اللي غادي يبروبيه يوافق عليه مجلس الوزراء، ما سيتم تطبيقه ما بعد 21 يونيو، مني غتصبح الحالة طبيعية في إسبانيا. يعني أغلب المناطق تخرج من المرحلة الثالثة، هي أولها الحماية والتنظيم. الحماية فاش كتجلى؟ هو الإنسان يحمي راسو دائما، لأننا نحن أمام عدو وما كنشوفوش، بحال المستقبل، هو أمامنا ونحن لا نراه. كذلك التنظيم، فغادي يخول لهاد كومونيداديس أنها كل كومونيداد الرئيس ديالها ينظم الكومونيداد ديالو، اللي كتكون بطبيعة الحال من بعض المدن. أي كومونيداد عندها المدن اللي تابعة لها. وكذلك استعمال الأقنعة الوجه ضرورية بعد رفع حالة الطوارئ. مني غادي نخرجوا من حالة الطوارئ الحياة هادية، فضروري أن الإنسان يبقى داير الكمامة. إلى متى؟ قال رئيس الحكومة حتى وصلوا إلى مرحلة اللقاح، يعني يوجدوا واحد الباكونة أو واحد الإبرة يبدأ يتلقح الإنسان ضد هذا الفيروس الفتاك. هذيك الساعة ممكن أنه يحيدوا الأقنعة الوجه. وكذلك أشار إلى تحديد تدابير على المجال النقل والمجال التجاري. يعني هنا كيعني بمجال النقل مواصلة النقل اللي فيها من طبيعة الحال حافلات، طيران، جميع وسائل النقل خصها دائما الإنسان يكون دير الكمامة. وكذلك المجال التجاري اللي كيتعلق بسيبر مارشيات، يعني سيبر مارشيات خصك دائما تكون الحيطة والحذر من الإنسان يكون بعيد منك بواحد 2 متر على الأقل، كذلك بالكمامة، كذلك باش ما تنتقلش ديك العدوى ونعاودو نرجعو تاني النفس الحياة اللي عشناها ديال الحبس في إسبانيا من جراء وراء هذا الفيروس. إذن
غدا الاثنين غادي ينتقلوا بعض الكومونيداديس الى المرحله الثالثه، وحنا بحكم كنعيش في مدريد يلا غادي ننطلقوا المرحله الثانيه. كما تعلمون اسبانيا تتكون من 17 منطقه، يعني كومونيداديس، وكذا منطقه كذا كومونيداد عندها حكم ذاتي. وهذه المناطق ذات حكم ذاتي كتكون من 50 مدينه. مثلا غنعطيكم اكبر كومونيداد في اسبانيا هي كاستيا ليون، كتكون من 9 المدن مثلا. اذا اسبانيا غادي تدوز فيها 12 كومونيداد الى المرحله الثالثه، يعني غتولي واحد المسافه ديال الحريه، وغتبقى 5 الكومونيداديس يلا غادي يدوزوا المرحله الثانيه. اذا هاد الكومونيداديس اللي غادي يدوزوا المرحله الثانيه من بينهم مدريد اللي كنعيش فيه، وبرشلونه، فالنسيا، كاستيا ليون، وبعد المناطق اللي تابعين وبعد المدن اللي تابعين الاندلسيه، كومونيداد ديال الاندلسيه. فملي كنصبحوا في كنصبحوا في المرحله جوج كتكون عندنا واحد شويه ديال الحريه، ماشي بحال المرحله واحد. المرحله واحد كان عندنا توقيت، يعني خرج مع 6 الصباح دخل مع 10 النهار، خرج مع 8 العشيه دخل مع 11 الليل. فدابا عندنا حريه التجول، في اي ساعه تخرج عندك الحريه تخرج. هذه اول شرط. الشرط الثاني ضروريه استعمال اقنعه الوجه، يعني الكمامات على النيف ديالك والفم ديالك. وكذلك حريه التنقل بالسياره شريطه. الا كنتي غادي مع العائله ما تقدرش، لا ما بغيتيش دير الكمامه في الطوموبيل ما ديرهاش عادي. يعني هذوك العائله اللي غادي معاهم مثلا ورد مرتك ولا ولادك ولا والديك ولا الاخوان ديالك، فلا كنتي غادي معاهم في السياره ما بغيتيش دير الكمامه وانتم عائله كتعيشوا في نفس المنزل فلا داعيه. ولكن شريطه الا كنتي غادي انت وشي صديق ما كيعيش معاك فمن الضروري انك دير الكمامه انت وهو. الحاله اخرى هو الكومونيداديس اللي دازوا المرحله الثالثه عندهم واحد شويه ديال الحريه على المرحله جوج. فممكن مثلا الاندلسيه دازت المرحله 3 ولو هي ما دازتش المرحله دازت. يعني ممكن انك تنقل بالسياره ما بين سيبيا، غرناطه، مالاغا، يعني تنقل في كومونيداديس او كومونيداد اللي تابع لها. حريه التنقل بالسياره من مدينه لمدينه. بالنسبه للمدن اللي كتكون هذيك الكومونيداد كما قلت لكم، اي كومونيداد عندها كتكون من مدن. اذا الاخوان نتمنى والله اننا نلقاو واحد اللقاح باش نخرجوا الى الحياه الطبيعيه الاصليه اللي كنا كنعيشوها سابقا. بهذا في هذا الفيديو فاللي كيهمني هو دائما الحمايه، دائما انسان يحمي نفسه، لان نحن مسؤولين عن انفسنا. حنا اللي غنتحاسبوا على النفس ديالنا ملي كتمشي لشي منطقه وما كديرش الحمايه. الا ما كنتيش غتحمي نفسك فمن طبيعه الحال غتأدي الثمن، والثمن غالي هو فقدان الحياه. فالانسان ملي كيفقد الحياه من طبيعه الحال فما كتبقاش عنده يعني الموت، والموت هو مصيرنا كاملين، ولكن ذلك كيكون بيد الله سبحانه وتعالى. إذا الإخوان المتتبعين اللي سمع أو شاهد هذا الفيديو ولتصدفى وعجبو
الفيديو ممكن تشارك معنا باش يوصلك الجديد دائما. بهذا الإخوان ديالي ما بقى لي إلا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.